بون نشوفوا دابا ليكزيرسيس نيميرو 7 اللي كيجي خدمنا ليكزيرسيس نيميرو 6. دابا نشوفوا اكزيرسيس نيميرو 7 اللي مازال مستمرين كما قلنا في لي سيري خاصين باللوجيك. نبقاو غادي تمرين بتمرين حتى يتفهموا هادشي مزيان، وكنتمنى يتفهموا يعني خلال مجموعه ديال التمارين زائد الدرس اللي ديجا شرحناه فقره بفقره في الدرس. شرحناها كل فقره درنا فيها فيديو خاص بها. الوغ بالنسبة à l'exercice, écrire les propositions suivantes en utilisant les quantificateurs. C'est bien. Écrire les propositions suivantes en utilisant les quantificateurs. نسطر تحت هاد الكلمة ديال الكونتيفيكاتور. مي كنقول الكونتيفيكاتور حنا عارفين باللي عندنا دو كونتيفيكاتور اللي هو هذا كنقولو بور توت او بيان il existe. سي بيان هادو اللي راحنا ديجا طرقنا ليهم او بيان شناهم في لي فيديو ديال الدرس، شرحنا الدرس فقره بفقره. سي بيان دونك هاد لي كونتيفيكاتور نحاول هاد لي فراز هادو نكتبهم سو فورم يعني باستعمال لي كونتيفيكاتور. واخا نمشيو وحده بوحده. مي قلنا هاد الرمز هذا اون دي كو بور توت يعني مهما يكون يعني كيلكو سوا. ومي كنقول سيغتان ولا يعني كنقصد بها il existe. سي بيان مشي دابا الجمله الاولى او بيان البروبوزيسيون الاولى. شنو كيقول لك؟ لو كاري دو توت ريال. لو كاري دو توت ريال اي بوزيتيف. لو كاري دو توت ريال اي بوزيتيف. اش كنقصد هاد الكلمه هادي توت شنو كتعني؟ هي كيلكو سوا يعني بور توت. ريال ça veut dire que اش كتعني غيال؟ يعني نقدر نقول اكس نقدر نقول اللي مهم خصني نقول appartient à R. هادو هما l'ensemble دي ريال دي نومبر ريال. يعني مي كنقول نعاود توت يعني هي هاد الرمز هذا ريال اكس ا بي ايغريك اللي دار ليسونسيال خصو يكون appartient à R. اي لو كاري دو هاد الغيال هذا ما معنى لو كاري؟ يعني اكس ا لو بيسونس 2 اي بوزيتيف. مي كنقول بوزيتيف يعني سوبيريور او ايغال ا زيرو. ما ندير سوبيريور ا زيرو حيت الا بغيت ندير سوبيريور ا زيرو خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. طونكو قلنا بوزيتيف وحبس سي بيان خصني ندير او سوبيريور او ايغال ا زيرو. بالنسبه هذه البروبوزيسيون الاولى. نمشي للبروبوزيسيون الثانيه. شنو قال لك؟ certains réels sont strictement supérieurs à leur carré. بون عندنا سيغتان سافو دير كو غنستعمل هاد الرمز ديال il existe. ريال يعني كيلكو سوا اكس il existe كو اكس appartient à R. هذا يعني هذا راه ريال نومبر ريال. سي بيان strictement supérieur à leur carré يعني اكس strictement supérieur à x carré. اللي دار هنا يدير supérieur à au carré. سي بيان نمشي دابا للبروبوزيسيون نيميرو 3. شنو قالنا؟ لا سوم دي دو كوتي دان تريونغل. مي كنقول دو كوتي دان تريونغل سافو دير نقدر ناخد انا واحد تريونغل اللي هو مثلا بي سي. سي بيان لا سوم دي دو كوتي يعني ديال هذا زائد هذا supérieur strictement au troisième côté. يعني هاد AB plus BC خصو يكون supérieur strictement à AC. سي بيان دونك شنو غندير هنا؟ باغ اكزومبل ABC نكتبها انا بغيت نوضحها اكثر. ABC مالو تريونغل سي بيان ABC un triangle. Donc شنو كنقول؟ donc AB plus AC supérieur à BC par exemple. C'est bien. دابا شنو بقات لنا؟ بقى لنا البروبوزيسيون نيميرو 4. من بعد ما حنا كتبنا هادو بثلاثه غنحاولوا نمسحوا ونديروا كذلك نكملوا بروبوزيسيون اللي هي رقم 4. بون proposition 4 شنو فيها؟ étant donné 3 réels de 2
réels de au moins sont de même signe. يعني واحد ثلاثة ديال لي نومبر ريال، ثلاثة ديال لي نومبر ريال على الأقل يكونوا au moins sont de، يعني جوج منهم يكونوا au moins عندهم نفس الإشارة ميم سين. باغ اكزومبل نقدروا نقولوا سوا A B et C هادو دي نومبر ريال. او بيان نقدروا نقولوا مثلا بغيتش نكتب هادي، شنو غندير؟ كيلكو سوا او بيان كيلكو سوا A et B C، ولكن هادي غتكون شي شويه ما واضحاش، خصنا نشرحو ديك ار كاري. اللهم نديرو سوا A B et C مالهم هادو سون يعني 3 نومبر ريال، يعني نقدروا نقولوا هادو 3 نومبر اللي هما ريال. سي بيان، يعني AB supérieur à 0 et ou bien نقدروا نقولوا E AC supérieur à 0 او شنو بقات؟ قلنا AB بقات BC حتى هي supérieur à 0. كنحاول نتعامل مع